بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. يا اهلا وسهلا يا الف اهلا. 300 اهلا 300 سهلا. اتفضلوا هنتكلم النهاردة عن 3 نقط كده على السريع. أول حاجة إقالة يانيك فريرا المدير الفني للزمالك وإعلام زيزي. هنتكلم عن قائمة الكابتن محمود الخطيب اللي اكتسحت الانتخابات، اللي هي أساسا كان يعتبر انتخابات بالتزكية. وهنتكلم برضو عن صفقة المدافع اللي كتر عليها الكلام اليومين اللي فاتوا دول. أول حاجة، بعد إقالة يانيك فريرا المدير الفني لنادي الزمالك، هل سمعت حد من الإعلاميين أو تحديدا الإعلام الرياضي إعلام زيزي جايب سيرة الشرط الجزائي او ان عقد يانيك فريرا المدير الفني للزمالك عقد مفتوح؟ يعني بمعنى ان هو هيمشي دلوقتي هياخد اللي فاضل من عقده كامل. فاضل له 8 شهور، هو كان ماضي سنة في الزمالك، فاضل له 8 شهور. اضرب ال 8 شهور في 55 ألف دولار يدوك كام؟ 440 ألف دولار هياخدهم كاش. لو ممدوح عباس دفع دلوقتي بها ونعمة كده تمام. لو ما دفعش هياخدهم عن طريق الفيفا بالفوائد. يانيك فريرا هياخد 440 ألف دولار من الزمالك، ياخدهم 600 بقى، ياخدهم مليون دولار، المهم هياخدهم عن طريق الفيفا بالفوائد. لو ممدوح عباس ما دفعش دلوقتي 440 ألف دولار زي ما اتقال ان هو هيدفع. حد بقى اتكلم من اعلام زيزي ان ده اهدار مال عام، وان نادي الزمالك المفروض مين اللي عمل العقد دوت ومين اللي كتبه، زي ما اتكلموا عن عقد مارسيل كولر اللي كان واخد 11 بطولة مع النادي الاهلي. حد فتح بقه دلوقتي؟ شايف اعلام زيزي حد منهم بيتكلم عن الشرط الجزائي بتاع يانيك فريرا؟ مش هتلاقي ومش هيحصل. طيب، اللي هيمسك دلوقتي مدير فني مؤقت احمد عبد الرؤوف لاعب الزمالك السابق، هيكون هو المسؤول عن الاداره الفنيه للزمالك مؤقتا لغايه ما يتعاقدوا مع مدير فني اجنبي. في ناس كتير بتتكلم عن ان هم اتكلموا مع جوزيه جوميز المدير الفني السابق. قلنا طبعا الراجل مستحيل يرضى يجي، عشان طبعا المقابل المادي رقم واحد، وعشان البلاوي السوداء اللي حصلت له في الزمالك ان هو كان بيدفع من جيبه لما كان هنا. تمام، فمستحيل الراجل يرضى يرجع. فالكلام كتير بقى دلوقتي عن ان احتمال يبصوا بقى على مدرب من شمال افريقيا، يعني من المغرب، من الجزائر، من تونس، كلام زي كده يعني. طيب، قائمة الكابتن محمود الخطيب نجحت في الانتخابات باكتساح، لان اصلا يعتبر ما كانش فيه منافسة في الانتخابات. فكده طبعا القائمة زي ما اتكلمنا فيها قبل كده هي الكاملة. القائمة الكابتن محمود الخطيب على منصب الرئاسة، ياسين منصور نائب الرئيس هو اللي هيكون مسؤول عن إدارة النادي مسؤولية كاملة. عندك خالد مرتجي هيكون أمين الصندوق في النادي الأهلي. طارق أنديل، أعضاء فوق السن بقى، طارق أنديل ومحمد الغزاوي ومحمد الضماطي ومحمد الجرحي وسيد عبد الحفيظ هيكون هو المسؤول عن ملف كرة القدم في النادي الأهلي، سيد عبد الحفيظ. احمد حسام عوض وحازم هلال. تحت السن هيكون في ابراهيم العمري فاروق، الله يرحمه العمري فاروق، هيكون ابنه ابراهيم العمري تحت السن، ومعاه رويده هشام. دي القائمه كامله بتاعت الكابتن محمود الخطيب، اللي هي يعتبر ما كانش في انتخابات عليها، يعتبر فايزه تزكيه، يعني انتخابات ملهاش يعني ما كانش ليها فيها منافسه قد كده، بس الصراعات والمشاكل اللي قبلها هي اللي عملت لها زخم عند ال8 سنوات، والقصه دي اللي كانت عامله لها لخبطه. اخر حاجه هنتكلم عن مدافع النادي الاهلي اللي الكلام كتر عليه اليومين اللي فاتوا دول، محمود الجزار. جدد من يومين عقده مع البنك الاهلي، او مدد من يومين عقده مع البنك الاهلي ل3 سنوات، لان هو كان عقده يخلص بنهايه الموسم دوت، يعني كان في يناير الجاي ده يحق له يمضي لاي نادي، لكن هو مدد مع البنك الاهلي 3 سنوات. وده مؤشر بيقول لك ان ممكن يكون هو بعيد عن مفاوضات الاهلي، او بعيد عن ان هو يكون موجود في النادي الاهلي. في مفاوضات وفي كلام، لكن تمديده في الوقت دوت من يومين، فده برضه بيبعد فكره ان محمود الجزار ممكن يكون في الاهلي، لان هو اصلا من ناشئين الاهلي. محمود الجزار كان لاعب في النادي الاهلي قبل كده 2019 اعتقد. فاحنا طبعا الناس بتمشي وبعد كده بنرجعها بفلوس. عنده 27 سنه محمود الجزار. عندك الكلام برضو كتر الايام اللي فاتت دي عن مدافع زد اللي هو احمد طارق، هو مدافع كويس جدا وممتاز مدافع زد. في كلام برضو عن ان هو ممكن يكون موجود في النادي الاهلي.
في مفاوضات رايحه جايه في الناحيه دي، فبنسبه كبيره يا احمد طارق يا اما محمود الجزار لاعب البنك الاهلي، واحد فيهم هيكون موجود في النادي الاهلي. نتمنى يكون الاثنين، لان احنا عندنا الدفاع العدد في الليمون، وفي نفس الوقت مستوى الدفاع زي ما انت عارف. ما علينا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.